عارف إن كل حاجة حلوة بتبدأ من جواك، وإن اللي بيغير حياتك مش الناس؟ النهاردة هنتكلم عن الثقة بالنفس وإزاي تقدر تحسها. الثقة بالنفس معناها إنك بتعمل حاجة ومهما فشلت ومهما قابلت من تحديات بتقدر تكمل. الثقة بالنفس معناها إنك بتعمل حاجة ومهما حصل أي حاجة عارف إنك هتنجح، عارف إنك هتوصل. هي دي قوة الثقة بالنفس. من ضمن القصص اللي سمعتها كان في سيدة عندها 6 أولاد، متزوجة وسعيدة في حياتها، ما تعرفش تعمل حاجة في حياتها خالص غير زوجها وأولادها، ولا تعرف حتى تخرج لوحدها. اللي حصلت المفاجأة، زوجها توفى، أصبحت لوحدها. هتروح فين وهتعمل إيه؟ بتعول 6 أولاد وما عندهاش أي خبرة في أي مجال. في يوم من الأيام كانت تعبانة جدا والفلوس اللي معاها هتخلص خلاص ومش عارفة هتعمل إيه، فنزلت في الشارع وراحت لحد من قرايبها زي كبير العيلة كده، يعني تبكي وتقول له مش عارفة أعمل إيه. قال لها أنا أعرف شخص عنده أوتيل، تعالي أوديكي ليه، ولو في عنده أي شغل ممكن تشتغلي فيه. راحت لصاحب الأوتيل، قال لها إيه المهارة اللي عندك، إيه الخبرة اللي عندك ممكن أشغلك فيها؟ قالت له مفيش عندي حاجة، معرفش أعمل أي حاجة، أنا كنت في البيت قاعدة مع أولادي بخدمهم وبربيهم ومعرفش أي حاجة غير كده. قال لها أنا هشغلك في خدمة الأدوار، هتنضفي وتمسحي وتغسلي. بدأت تشتغل وتروح، وبدأت تشوف حد يقعد مع أولادها ويخلي باله منهم، لأن الساعة بتاعتها أغلى من اللي هي بتدفعه. حست بإنجاز شخصي، بدأت تتبسط من نفسها وبدأت تنجز أكتر، لدرجة إن صاحب الأوتيل أعجب بعملها وإنها ملتزمة في عملها وبتيجي بدري. قال لها أنا هخليكي مديرة الدور. كانت فرحانة جدا، بدأت تشتغل أكتر وتنجز أكتر لأن حست بذاتها. الراجل جالها بعد 6 شهور وقال لها أنا هخليكي مديرة الأدوار دي كلها، واستمرت على كده وتعلمت تقرأ وتكتب. ما كانتش قبل كده تعرف تقرأ ولا تكتب، بدأت تتعلم وتكتسب مهارة أكتر، بدأت تهتم بنفسها وبأولادها، كانوا في منتهى السعادة بيها. بدأت تعلمهم أحسن تعليم واشترت سيارة. وصلت لمرحلة حست فيها بإنجاز كبير. الراجل كبر في السن وقال لها إيه رأيك تشاركيني؟ قالت له إزاي أشاركك إزاي؟ ما عنديش فلوس. قال لها أنت بتعملي مجهود كبير، حبك لينا وحبك للناس، اهتمامك بكل شيء، انت بتتصرفي بطريقة جميلة جدا، بتتصرفي بمنتهى الروعة. الناس اللي في المكان كلهم حبوكي، والإقبال على الأوتيل بقى أكتر، والزباين بدأت تزداد أكتر وأكتر. بالنسبة لي 50%، والفوائد اللي بتطلع هاخد منك نسبة على مدى 5 سنين لغاية ما تخلصي اللي عليكي، لحد ما يكون عندك نص الأوتيل. قالت له يا ريت، أنا موافقة. وبدأت تستثمر وتشتغل على قد ما تقدر، وعينت محاسب، بدأت تعمل أفكار جديدة، بدأت تجيب زباين كتير، وقعدوا ينتشروا شوية بشوية، وبدأت تعمل فروع للمكان. جالها صاحب المكان وقال لها أنا كبرت فعلا، الأيام عمالة بتعدي وانتي ماشية كويسة جدا، اشتري كل الأوتيل ده وانا هاخد أوضة معينة وهاخد منك نسبة من الأرباح. ما كانتش مصدقة نفسها، وعلى طول استمرت ووافقت، وبدأت تشتغل وبدأت تكون أفضل وأفضل. بقى عندها فندق من ولا شيء. الناس بتسألها ايه اللي انت أصبحت فيه ده؟ انت أصبحت مشهورة جدا، أصبحت سيدة أعمال خطيرة لها مكانتها والناس بدأت تعرفها. كل ده في أقل من 12 سنة. لما سألوها إيه السر ورا كل ده؟ قالت لهم حاجتين، أول حاجة إيماني بالله عز وجل، تاني حاجة ثقتي بنفسي.
لما قرأت واتعلمت وعرفت أقرأ وأكتب ثقتي بنفسي زادت، وكل يوم ثقتي بنفسي بتزيد عن اليوم اللي قبليه. وكمان لما عرفت إن في ناس ناجحين بدأوا من الصفر، واحد فلس 7 مرات وفيه اللي فلس 8 مرات، وكل دول قابلوا تحديات ومع ذلك كملوا في الطريق ما وقفوش. عارفين كل حاجة في الدنيا دي بتحصل لنا ليها سبب، والسبب ده في مصلحتنا وبيخدمنا. يعني الست دي كل ما كان زوجها عايش هي كانت عايشة في وضعها، هو ما بتقدمش من نفسها ولا من خبراتها ولا بتحاول تطور نفسها. ولكن لما اتحطت في الأمر الواقع وزوجها راح، بدأت تعتمد على نفسها، بدأت تحس بذاتها، بدأت تثبت للناس إن هي فعلا واثقة في نفسها وإن هي تقدر تعمل إنجاز. كانت في الأول ما تعرفش تتكلم كلمتين على بعض، ولا حتى تقدر تتعامل مع الناس، ولا تخرج من بيتها، ولا تقدر تعمل أي حاجة. يعني حياتها كانت عبارة عن ضعف. يعني الخبرة اللي جات لها اتحولت من الضعف إلى الثقة، ومن الخوف إلى القوة. دي الروعة. ده مثال كبير للثقة بالنفس. خليني أسألك كم سؤال. هل أنت واثق من نفسك؟ هل أنت عندك ثقة تامة؟ يا ترى هل أنت من الناس اللي بيقولوا أنا مش واثق في نفسي؟ أنت عارف إن كل واحد فينا واثق في نفسه في حاجات كتير كل يوم بيقدر يعملها، لكن لو لقى نفسه في حاجة هو مش قادر يعملها يقول أنا مش واثق في نفسي ويعمم الموضوع كله. لا، أنت واثق في نفسك في حاجات كتير، كل يوم بتعمل إنجاز في شيء معين، ولكن لما تقف عند حتة معينة تقول أنا مش واثق في نفسي، لا، ابقى حدد. ما تعممش الكلام كله وتقول أنا مش واثق في نفسي وخلاص. هي جزئية معينة أنت مش واثق نفسك فيها، عادي، ممكن أطور نفسي فيها وأحاول مرة واتنين ما يأس وبعدين هوصل، لكن ما أقولش أنا مش واثق في نفسي. يعني انت ممكن تشتغل وتنجح وتعمل حاجات كتير جدا. يعني مثلا ممكن تقول لنفسك انا مش قادر اتكلم قدام الجمهور، مش قادر اواجه الجمهور، انا بس في الحتة دي مش واثق في نفسي فيها، لكن في حاجات تانية بقدر انجز. لما تقول انا ما عنديش ثقة في نفسي انت كده عممت يعني على كل شيء، لكن لما قول انا ما عنديش ثقة في نفسي في الجزئية دي، لازم ما تعممش، لان المخ كده هيدعمك وهياخد الكلام اللي انت بتقوله ده وهيحس خلاص ان انت مش واثق في نفسك، وهيقعد يأكد لك الفكرة ان انت مش واثق في نفسك خلاص. لا انا مش قادر في كل حاجة، انا ما عنديش ثقة في نفسي، انا مش قادر اواجه الناس. فالمخ بيدعم المعلومة اللي بتوصل له. فمسألة الثقة بالنفس دي ما ينفعش ان احنا نعممها، لا، انا اقول على النقطة المعينة اللي انا مش قادر اعملها، لكن ما اعممش علشان المخ ما ياخدش الكلام كله ويعممه ويدعم لي الفكرة ويقول ان انا فعلا مش واثق في نفسي. لو تفتكر في يوم انت كنت مثلا رايح اجتماع، رايح تقابل حد معين ومجهز كلام ومرتب الكلام اللي هتقوله، ولما رحت قلت كلام تاني خالص، فهي كده سبحان الله ثقة بالنفس بتيجي من جوه الإنسان من الداخل. يعني مثلا هل ممكن تجيب أي جراح وتخليه يعمل لك عملية في القلب وانت مش واثق فيه؟ لا طبعا، استحالة، وتسلم له نفسك وتسلم له حياتك. هل ممكن تعطي فلوسك كلها لواحد وانت عارف ان هو ما يقدرش وتقول له استثمر لي في فلوسي؟ طب هو كان زمانه عملها لنفسه، وتقول له استثمر لي في فلوسي وتديله فلوسك كلها؟ استحالة. الثقة بالنفس محتاجة شوية حاجات، لأنك من غير الثقة بالنفس بتعيش كأنك خيال الآخرين. من غير الثقة بالنفس بتعيش في الخوف، من غير الثقة بالنفس بتعيش في الوحدة، من غير الثقة بالنفس بتعيش في توتر. لكن لو عندك ثقة تقدر تبص للخوف في عينيه تقول له أنا هعدي مهما كانت التحديات. بالثقة بالنفس بتقدر تواجه كل التحديات بابتكار وبقوة وبشجاعة. بالثقة بالنفس عارف ان ربنا سبحانه وتعالى اداك قدرات
واداك حاجات كتير ممكن توصل بيها وتوصل للي انت عاوزه. بالثقة هيكون لك وجود وتسيب بصماتك في الدنيا. الثقة لما كل مكان تعدي فيه الناس تحب تتكلم معاك. الناس بتحب تتكلم مع الشخص الواثق من نفسه، تحركاته، تعبيراته، كلامه، درجة قوة صوته. اللي مش واثق من نفسه هتلاقي راسه لتحت، أكتافه لتحت، تنفسه بسيط، صوته ماهوش طالع، كل شوية هتقوله إيه؟ بتقول إيه؟ مش سامع، إنه عاوز يختفي من جواه. تلاقي نظراته مش قادر يبصلك في عينيك، تلاقي عينيه بتبص في كل حتة لأنه خايف. لكن الشخص الواثق من نفسه هتلاقي تنفسه مظبوط، هتلاقي ابتسامة جميلة على وشه، هتلاقي صوته رائع، عارف بالظبط هيقول ايه لأنه بينمي نفسه، بيقرأ كتير، متزن، إدراكه رائع، بيقرب كل يوم من الله عز وجل، بيتعلم صح، كل يوم بيتعلم معلومة جديدة، ماشي في طريقه صح، مش محتاج يعرف الناس ويقول لهم أنا واثق في نفسي. خلي بالك لو حد قالك أنا واثق في نفسي تعرف إن في حاجة جواه مش مظبوطة. الواثق من نفسه ما بيتكلمش عنها، الثقة هي بتبان من أفعاله، لكن مش محتاج يقول للناس أنا واثق في نفسي. هو لو قال كده يبقى في حاجة جواه، في مشكلة عنده. الثقة بتطلع تلقائية، مش محتاج أعرف الناس وأقول لهم أنا واثق من نفسي، دي حاجة بتطلع تلقائية طبيعية خالص. الناجح والثقة أصبحوا حاجة واحدة. الثقة بالنفس إن أنا أقدر أعمل الحاجة دي، وإن أنا عارف إن أنا هقابل تحديات وأقدر أواجهها. الوقت علشان نوصل للثقة بالنفس في شوية حاجات لازم نعملها. أول سلمة في الثقة بالنفس المفهوم الذاتي عن نفسي. يعني إحنا أول ما اتولدنا ما كناش نعرف أي حاجة خالص ولا نعرف نتكلم، ولكن بعد ما بدأنا نتعرف لغة بدأ يتكون جوانا حاجات كتير، يتكون عندنا القيم، بدأت تتكون عندنا اعتقادات معينة. فالمفهوم الذاتي لنفسك هو اللي بتخرج بيه للعالم، اللي بتقدر تواجه بيه العالم والمحيط اللي حواليك. المفهوم الذاتي هو جذور الشخصية اللي بتخرج بيها للعالم، فأنت بتتصرف من منطلق مفهومك عن ذاتك. انت طبعا هتخرج للناس، هتقابل ناس مختلفين عنك 180 درجة، هتقابل ناس مختلفة، طوائف مختلفة، أفكار مختلفة. مفهوم الذاتي مكتسب من الأب والأم والمحيط العائلي والأصدقاء والمدرسة. فمفهومك الذاتي اتكون من العالم الخارجي، اتكون من اللي حواليك، بتقدر تنظم أفكارك، ممكن تنظم مفهومك عن نفسك، تقدر تنظمه. علشان كده لو أي حد حاول يختلف معاك في الرأي هتقدر تدافع عن نفسك لأنك منتظم في أفكارك. على طول المفهوم الذاتي بيدافع عن نفسه، بيدافع عن أفكاره، فاللي بيتعلمه من الدنيا بيكمل اللي عندك. علشان كده خليك منفتح، تواكب كل جديد، تواكب كل تطور، تعيش مع التطور، ما ترفضش التطور. تاني سلمة للوصول للثقة بالنفس الصورة الذاتية. انت شايف نفسك ايه؟ انت شايف نفسك ايه من جوه؟ تالت حاجة التقدير الذاتي. هل انا بقدر نفسي؟ بتقدر نفسك زي ما انت، بتحترم نفسك زي ما انت، عارف ان عندك قيمة رائعة. علشان كده لو عندك هدف حطه في الفعل، ابدأ على طول، ما تستناش حد يقولك أو يوجهك أو يقولك ابدأ. انت من جواك اللي هتحرك الدافع اللي جواك وتبدأ. ليه؟ لأنك واثق في نفسك، أنا أقدر أعمل الحاجة دي فهعملها. فكل ما تحقق حاجة هتلاقي نفسك بتتبسط وبتحقق أكتر وأكتر وأكتر. فالثقة بالنفس معناها الفعل، إن أنا أقدر أعمل الحاجة دي، إن أنا ماشي طالما ماشي في الطريق الصح، وإن أنا ماشي في طريق ربنا صح، وعارف إن اللي أنا بعمله صح، مش هخاف من حاجة. الثقة بالنفس لا تتعارض مع الطاقة الروحانية أو الطاقة الصحية أو الطاقة الشخصية. هتلاقي نفسك وصلت. فابدأ من نفسك
وما تستناش حد يوجهك أو يقولك ابدأ. ابدأ وربنا معاك.